عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا هضرنا على الانبوت والاوتبوت. اون غرو قلنا الكومبوزون باش كيدخل عنده الداتا بالانبوت باش تخرج الداتا الاوتبوت. وكنا قادين واحد الشيما ياك هو هذا. قبل نجي نلونسي على سيرفر ان جي سيرف ولا ان جي اس فاسيلمون تو سامبلومون. مزيان. واحد القضيه اللي بغيت نركز عليها الاخوان، الله يخليكم حاولوا ديروا لا براتيك، نعاودوا ناكد عليها، براتيكيو باش تفهموا هادشي. اون فيت هاد الحلقه غادي تكون بحال لا كومبينيزون ما بين الانبوت والاوتبوت. الا كنتو فهمتوا الانبوت مع الاوتبوت غتقدروا ديروا هاد ليكزارسيس. اون فيت انا شنو بغيت ندير، حاولوا ديروا بوز لا فيديو وتخدموا عليها. الله يجعلها تاخذ لكم 15 مينوت ولا ساعه جوج سوايع. المهم حاولوا تساليوه صافي. دونك اون غرو اشنو بغيت ندير، بغيت اون فوا سيليكسيوني هاد اف سي برشلونة نافيشي الديتاي هنا، ولا سيليكسيوني ريال مدريد نافيشي الديتاي هنا. دونك لي سيليكسيونيت هنا نافيشيه. كنا قلنا هذا بلي سي ان كومبوزون وسط، هاد كومبوزون ايتم وسط من الكومبوزون ليست ياك، وهاد ليست وسط من لو كومبوزون تيمز، و تيمز فيه هاد جوج. دونك انا بغيت ندوز لانفورماسيون، انا عارف بلي الاوتبوت تقدر تخليني نطلع بنيفو واحد للبارون اللي هو ليست، وعاوتاني من ليست نطلع لنيفو تيمز ياك، ومن تيمز باش ننزل لهنا خصني ندير انبوت. اون غرو اشنو عندي انا، كاين هنايا اون فوا سيليكسيوني اف سي برشلونة ولا ريال مدريد ولا شي حاجه. دونك خصني نعلم هاد الاب تيم ليست. دونك خصني ندير واحد الاوتبوت، عاوتاني من هنا لهنا خاصني ندير اوتبوت، ومن هاد اب تيمز اللي بالزرق باش ندوز لاب تيم ديتاي ندير انبوت. دونك اون غرو عندي اوتبوت في اوتبوت في انبوت. حاولوا الاخوان ديروا هاد القضيه وشوفوا شنو غادي يعطيكم هادشي. غادي تستعملوا غير داكشي اللي هضرنا عليه الانبوت والاوتبوت. دونك اسيي دو فير واحد البوز وتيستيو. المهم انا غنبدا. دونك اول حاجه قلنا غنمشيو لهاد ايتم ايتم. قلنا اون فوا سيليكسيونيو نديرو هنايا واحد كليك، نسميوها اون سيليكت مثلا. هنا غنديرو عاوتاني اوتبوت، نسميوها selected team. فوالا. وهنا غنديرو est égal new event emitter. هادشي يعني اللي مزيان هنايا سيكو نقدر نقول ليه لو تيب ديال الحاجه اللي غنصيفط. انا مثلا هنا شنو باغي نصيفط، غنصيفط واحد لوبجي تيم، اوبجي تيم هاو اوبجي تيم فيه نيم ديسكريبسيون ايماج. دونك علاش ما نجيش ندير هنايا انا راه سيدي غنصيفط لك واحد تيم هنا. بلاتي لي وقيلا ما جاتش. فوالا سي بون. هنا اون فوا سيليكسيوني غنصيفطها، ندير ديس selected team image. خاصكم تعرفوا بلي هاد لا سوليسيون اللي كنديرو سي فريمون بحال بروفيزوار، il y a mieux mais c'est un très bon exercice بالنسبه لينا حنا اللي باغيين نتعلموا انجولار، وخصوصا لا بارتي ديال اوتبوت انبوت كومبوزون كيفاش كيدخلوا لي دوني كيفاش كيخرجوا. مي انا نقول لكم من دابا راه كاين واحد اون اوتر التيرناتيف اللي حسن بحال هاد ليكا، حسن تستعمل واحد الطريقه اخرى. مي بوغ لانستون حنا نمشيو اون بار سور هاد لو برينسيپ ديال نخدمو الاوتبوت الانبوت. بلي هاد ليكزارسيس سي ان تري بون اكزارسيس باش تفهموا اكثر العلاقه ما بين لي كومبوزون كيفاش تكون لي كومبيناتهم. المهم نكملوا. دونك اون غرو انايا ندير هنا اون فوا نكليكي على هذاك اشنو غنصيفط ديك التيم ياك. مزيان. دابا انا
هاد ايتم غنكونو دابا في لا ليست. دابا صيفط من الايتم، صيفط لا ليست. اوكي، دونك هنا خصني ندير هنا اون سيليكت تيم. ملي عاوتاني نسيليكسيوني واحد التيم، ندير واحد القضية هنا. ملي نسيليكسيوني واحد التيم، ندير عاوتاني هنايا، ندير هنا عاوتاني اوتبوت باش نطلع عاوتاني الفوق. هنا نامبورطيو هادي output. هنا selected team ياك. بيان سور باردون، بيان سور خاصنا نديرو ليه new event emitter. عاوتاني نفس القضية team، انا عارف راسي غنصيفط team. نامبورطيو هذا حتى هو. فوالا، واحد القضية أخرى سيكو مخصناش نساوها، هذيك القضية اللي قلت لكم ديال باردون هنا في لا ليست. دونك هنا ايفنت، ايفنت غتكون فيها ديك لا تيم اللي سيليكسيونا، مثلا اف سي برشلونة ولا مزيان. هنا اوتبوت باردون، دونك هنا غنديرو 10 بوان selected team بوان send بوان emit باردون بوان emit ديك 10 ديك تيم اللي جاتنا هنا، اللي جاتنا في هاي اللي جاتنا في الايفنت هي اللي غنعاودو نصيفطو. مزيان، دابا لانفورماسيون طلعت عندي فين. نسدو هادو، حنا دابا فين طلعنا لانفورماسيون لهنا. عشان طلعنا لانفورماسيون لهنا خاصنا ندوزو لاب تيم ديتاي. دونك هنا خاصنا نديرو واحد هنا نفس السمية عاوتاني، نديرو هاد القضية ديال دولار ايفنت. كيما قلت لكم انا ما كيهمش الترتيب ديالها، المهم غير يكونوا دي فاريابل ولا شي حاجة، فهمتي؟ يكونوا دي فاريابل ما كيهمناش حنايا، المهم تكون ديك دولار ايفنت. المهم مزيان، نجيو لهنا on select team، نشوف السمية واش هي هاديك. فوالا on select team. هنا نسميوها selected team، عارفين هادو تيب team ياك. نبورطيو ونقولو ليه شوف this selected team هي هذه اللي جاتنا هنايا. مزيان، ودابا خاصنا نقول دابا اون فيت دابا صافي لانفورماسيون عدنا هنايا، خاصنا غير ندوزو لهنا. دونك باش ندوزو الداتا من هاد اب تيمز لهاد اب تيم ديتاي خاصنا نديرو انبوت. ساهلة، هنا علاش بالاحمر، هنا تيم. دونك هنا فين في الديتاي غنجي ندير واحد input ونقولو ليه هنا تيم ياك. دونك نبغي كنتسناو واحد تيم ونجيو نقادو هنايا المسائل. تيم هنا بغينا نقادو الحوايج كتر، نقول ليه راه دو تيب تيم.
ونجيو هنا نقولو ليه شوف راه كنتسنى انا ايماج هنايا الا مكانش دير ليا team point name فين هنا لو نون description فوالا المهم بشي لاخر اجيو دابا فوالا اجيو نشوفو دابا باقا ناقصانا حاجة وحدة هي هادي بلاتي هي هنا فوالا هنا خصنا ندوزو هاديك لي سيليكسيونينا اش غنديرو ليها هنا تيم هي selected اللي هي هاد الكلمة هادي هي اللي درنا هي اللي دايرين هنايا اون فوا نسيليكسيونيوها غندوزوها هنايا باغ كونطخ اوني بيان داكوغ في الاول غندوزو ليه انديفايند حيت في الاول باقي ما سيليكسيونيت والو اجيو نشوفو هادشي ماشي شوفو الكونسول فوالا هنا كيقول لي cannot read property image of undefined حيت في الاول باقي ما سيليكسيونيت والو باغ كونطخ من بعد ما يبقاش هاد المشكل كاين واحد لا سوليوشن علاش كيقولك undefined لان اصلا في الاول ما مسيليكسيوني والو وفي هاد ديتاي اش كيمشي يدير هو كيقولك انايا بغيت هادي undefined كيقولك انا بغيت ليماج ديال undefined ما كيلقاهاش دونك كتقدر تقول لي شوف هادي خاصها ما تكونش undefined عاد سير جيب لي ليماج نجي نديروها هنا ونشوفو واش باقي يطلع عندنا داك المشكل ياك فوالا ما بقاش عندنا داك المشكل باغ كونطخ لاحظتي بحال كان ليماج ما كايناش اكسيتيرا لان انا كنتسنى اصلا هنا كنقول لي ايماج وما عطيش واحد اليو ار ال وهنا هادشي فهمتي سي با ما زوينش تشوف هكاك بحال كود خاوي دونك نقول نحيد انا هادشي المهم انا بغيت نوريكم عقلوا على هاد بوان دانتيروغاسيون في دي فوا كيطلع لك انديفايند انت كتكون لا فاريابل تجي من بعد ولا شي حاجه دونك دير ديك البوان دانتيروغاسيون كانت لا فاريابل مرحبا راه غيكمل لك افيك ليماج ماشي هي افيك نيم ولا ديسكريبسيون اكسيتيرا ما كانتش راه ما كيطلع لك ايرور دونك كانت غادي افيش لك السميه ما كانش راه ما كيطلع لك لا ايرور لا والو المهم هادي عقلوا على هادي البوان دانتيروغاسيون وكتدخل غير في لاش تي ام راه ما خداماش ما تقدرش مثلا هنا المهم خصنا شي اكزومبل المهم انا تيم دير نيم ولا كانت عندي او دير هنا هذيك القضيه ديال هكا لا راه ما يمكنش خدامه فلاش تي ام اون فيت دونك فوالا عقلوا على بوان دانتيروغاسيون اللي بغيت نزيد نقول لكم عليه انا باش ما نزيدش ليه هنا واحد ان جي اف نقول ليه خويا تا يكون مسيليكسيوني تيم وافيشي لي داكشي افيكتيفمون ما تبقاش تبان هادي صافي اون فوا سيليكسيوني FC Barcelone ديسكريبسيون فوالا ريال مدريد هذا مدريد فوالا دونك رابيدمون كانت بغينا نشدو من اب تيم ايتم ندوزو الداتا لاب تيم ديتاي دونك خاصنا نطلعو البارون من بعد نعاودو نطلعو البارون دونك هنا اوتبوت وهنا اوتبوت دونك غندير دوني هنايا باش ندوز لتحت هنايا هي اب تيم ديتاي دونك خصني ندير اوتبوت راه هي اللي درت لكم هادشي معاك بغيتي تدخل واحد لا دوني دخل واحد لا دوني انبوت بغيتي تخرج واحد لا دوني انا مثلا بغيت نخرج واحد لا دوني من هنا اوتبوت بغيت نعاود نخرجها من هنا للفوق البارون ديالو اوتبوت فهمتي فريمون سي سامبل مي داكشي اللي قلت لكم حاولوا تبراتيكيو الله يخليكم ان شاء الله المره الجايه غادي نهضروا على حاجه اخرى في لي كومبوزون كنتمنى تكونوا كتستافدوا والله يسخر لكم عندكم دي كيسيون مرحبا على الراس والعين الله يسخر